بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، بعد غياب طويل، بصراحة ما كنتش ناوية نصور هذا الفيديو، ولكن بغيت نفصل هذا المخور، والبنت اللي معايا قالت لي عافاك وريني كيفاش. قلت لها اجي نصوروا فيديو نوريك ونوري للمتابعين. هنايا عندنا الثوب هذا ديال المخور، كيف كتشوفوا مطراسين فيه زواقه ديال الكميم ها هي، وعندنا traçage ديال العنق ديال الصدر اللي هو هذا كيف كتشوف. هنا اول حاجة بغيت نديرها، انا عندي السيدة هنايا ما طويلاش بزاف، الطول ديالها يلا عندها مترو و28، donc ما غاديش نحتاج نعبر الثوب ولا شي حاجة، اصلا الثوب كيكون طويل. غناخذ ليها، فضلت انني ناخذ ليها الكميم هما الاولين. بالنسبة للكميم هنا كيف كتشوفوا انا طويت الثوب على الزواقه، شديت بفنيته من هنايا الراس ديال الزواقه على الراس ديال الزواقه، وشديتو تاني من هاد البلاصة هادي كيف كتشوفوا، وقاديت هنايا تاني الزواقه ديال هنا مع ديال هنا باش يكونوا مخاوين. انا كيف كتشوفوا هنا طويت الثوب على وجهه، لان هذا فصالته بوحدها spécial. اش غندير؟ انا عندي هنايا الطول ديال الكم عندها 55، غادي نعبر ليها 55 ديالها من حد الزواقه، من حد الزواقه غناخذ ليها 55 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 56. غنعلمها بالطباشير كيف كتشوفوا علامة وحده هكا، وغنخلي هاد الزيادة هادي غنخلي فيها من الزواقه لتحت غنخلي واحد 4 سنتيم ولا 5 سنتيم باش ندير ليها العطفه ديال الكم. وغادي نطراسي واحد الخط مستقيم ونقطع هاد الثوب ديال الكم نحيدو. هنا يكون الثوب عمودي، يكون المسطره نحطها عموديه باش يعطيني العبار هو هذاك، اولا خدموا بالمثلث. بالنسبة للمبتدئات يخدموا بالمثلث احسن. غادي نقرب لكم هنا باش تشوفوا. غادي نقطعوا. بالنسبة للبنات اللي عندهم المقص العادي تقطع بالمقص العادي. انا عندي هنايا المقص ديال الضو كنخدم به يسهل عليا الخدمة. كيف كتشوفوا هنا حيدت العبار ديال الكم، غادي نطويه ونخليه هو الاخراني حتى نفصل ونعبر التركيز ديالي، عاد غنقطع الكم ديالي. هنا كيف كتشوفوا البنات طويت الثوب، جبت الزواقه ديال العنق عندي وطويت الثوب على النص ديال الزواقه. كنشوف الزواقه فين كاين النص ديالها مع النص ديال الكماله الزواقه هنا، وكنشد اول حاجة بفنيتات باش ما يهربش ليا النصف ديال الزواقه. كيف كنقول لكم دائما في جميع الفيديوهات، المساند الرسمي ديالي هما الفنيتات لانهم كيعاونوني على الخدمة. هنا كيف كتشوفوا كنشوف الحد ديال الزواقه فين كاين، نحطو على الراس ديال الزواقه من هاد الجهة الحد ديالو، ونشدو تاني بفنيته بحال هكا. هنا الخط على الخط، غير بيدك كتقيسي كتعرفي راسك راك حطيتي الخط على الخط، صافي بحال هكا. وكنسرح الثوب ديالي. هنا كنشوف شحال بقى ليا تاع الفرق، هنا هو اللي غنخليه كله غادي معاه باش تجيني العبار مقاد. وانتيا ملي كتكوني كتقطعي كتقادي الثوب راه عينك ميزانك. بعض المرات الثوب كيكون مراجل، الا بان لك مراجل راه انت غتمشي على حساب التراجيله. هنا الا بغيت نقطع الامام بوحدو وعاد نحطو نقطع عليه الظهر مزيان، بغيت نطوي الثوب على جوج نطويه ونقطع ظهر وامام، صافي. هنا انا غادي نطويه على 4، ها هو مطوي هنا على جوج، ونعاود نطويه ثاني مرة اخرى على جوج باش يولي لي على 4. هنا كيف كتشوفوا ها انا طويت الثوب على 4، ها نتوما بحال من التحت بحال من الفوق، ها هو هذا مطوي على جوج وهذا مطوي على جوج، ولا ليا على 4. الطويه على الطويه وكنقاد، ما نخليش تكامش لتحت، نقاد الجناب الحرف على الحرف هنايا كيف كتشوفوا. صافي وغادي نطراسي عادي جدا. عندي الكتاف كيف كنقولوا هنايا، هاد الزواقه هادي، هاد ال traçage اللي عندي ديال الزواقه غنهرب عليه بواحد 2 سنتيم ونعلم هنا فين غناخذ الكتف ديالي. عندي في الكتف ما عرفتش فين درت الورقة، هاي عندي 40 في الكتاف، غادي ناخذ ليها هنايا 40 مقسومة على 2 كالقاعده بحال ديما. اللي ما عرفتش القاعدة ترجع الفيديوهات الاولين راه فيهم القاعدة. 40 مقسومة على 2 هي 20 زائد 1 ديال الخياطة هي 21. كنعلم العلامة وكنهبط هنا بواحد 3 سنتيم وكنطراسيها بحال هكا حتى القنت ديال هاد البلاصة. هنا هو الكتف ديالي معلم. هنايا كناخد من الفوق لهنا، شنو كناخد؟ التركيز. عندي في التركيز 26، كناخد 26 من العلامة الاولانية الفوقانيه، كناخد 26 كنعلمها. وكناخد شحال عندي في الصدر؟ عندي 29 زائد 1 ديال الخياطة هي 30، غادي ناخد 30 سنتيم هنايا. صافي ونحاول نطراسي التركيز ديالي غير بيدي، نمشي في اتجاه الكتف. اللي ما عندهاش تعرفش تراسي نيشان، غادي تاخذ واحد الخط مستقيم هنايا وتقسمو على 2، المسافة الفوقانيه تمشي مقاده والتحتانيه كتسطر سطر، وفي النصف ديالو كتهبط بواحد 2 سنتيم وتقور بال pistolet. انا ما كنستعملش ال pistolet، راه الدروس السابقة راه فيهم الطريقة كاملة. هنا السيدة قصيرة غنهبط ليها غير ب 12 ولا 11 سنتيم ونعلم علامة. نعلم علامة، ناخذ الحزام ديالي فيه 28، غادي ندير 28 زائد 1 هي 29، جاتني هنا. وغادي نطراسي خط حتى علامة الصدر. من العلامة ديال الحزام لهنا هبطت هنا ب 11، نهبط هنا ب 21، هبطت ب 12، نهبط ب 22، دائما الفرق ديال 10 سنتيم. هنايا هبطت ب 11 غادي ندير 21، وغادي ناخذ الحوض عندي فيه 31 زائد 1 ديال الخياطة هي 32. وبالنسبة للحوض الا كنت غندير ال évasé نقدر نزيدها شوية، ما كاينش حتى شي مشكل. وكنطراسي من هنا حتى للحزام خط واحد. هاد العلامة هذه اللي كتجيني شوية داخله هكا كنقادها بال pistolet اولا بيدي. صافي واضح مفهوم. حتى لهنا راه كيبان ليا واضح، ونتمنى انه يكون كيبان لكم ويكون مفهوم. غادي نجي من الكتف، غادي نعبر الطول ديالي عندها 1.28 متر، انا غنزيدها واحد 3 سنتيم ولا 4 على حسب لوغلي. هي غندير لها 1.32 متر. ما كيبانش لكم لان الطبلة عندي قصيرة، انا غادي نطوي هاد الجهة هادي. بالنسبة للناس اللي عندهم طبله صغيرة راه تقدري تطوي وتجري عندك بحال هكا. ها العلامة انا عندي كاينه هنا ديال 1.32 متر، غادي ناخذها évasé. évasé غادي ندير ليها هنايا حيت هي قصيرة ماشي طويلة، غادي ندير ليها واحد 42 حتى ل 44 و maximum. نعلمها وناخذ من الحوض من دوره الحوض حتى لتحت واحد سطر مستقيم. ها هو هنا لتحت. هنايا normalement عندي العلامة ديال 1.32 متر هي هذه، غادي نسطر واحد السطر بحال هكا حتى يتلاقى ليا مع ال évasé اللي درت. هنا في ال évasé اللي درت غنطلع واحد 3 ولا 4 سنتيم باش نجيب تقويره من الوسط بحال هكا، باش ما تجينيش المخوار فاش تلبسو، باش ما يجيهاش مجنوح من الجناب، يجيها شوية مهزوز من الجناب، كتجي بشكل دائري. وهذه هي الطريقة ديالو. انا غادي نقطعو دابا معاكم وندوزو للكميم. هذا المقص هذا راه كيسهل عليا الخدمة، نتمنى انكم اللي ميسوره وقدرت تشريه. انا راه مده سنوات ديال الخدمة باش قدرت نشريه، شراه ليا الوالد الله يجازيه بالخير. قطع الكتف ديالي بحال هكا، تركيز، ونقطع الطول. هنا كيف كتشوفوها انا قطعته. غادي نعبر التركيز ديالي اللي هو هذا، نعبرو شحال فيه، عطاني 28. وغادي نجي غنحيد الامام على الظهر وغندخل هنا بواحد السنتيم ونعاود نقور التركيز ديالي. الا عقلتو على القاعدة، sinon راه كاينه في الفيديوهات. غادي نحيد بحال هكا، الظهر غنخليه بوحدو، وهنايا غادي ندخل بواحد السنتيم في الوسط ونعاود التقويره ديالي هنا في الكتف، في راس الكتف كتخرج zéro، وعاوتاني هنا الدخلة كندخل zéro في هاد البلاصة هادي. غادي نقادها غير بالمقص. وغادي نقاد معكم هاد البلاصة هادي اللي غادي نخليوها حتى الاخير، وغادي غير نحدقوها بالمقص ونطويوها لداخل. انا غادي نقطعها معكم، ما نقطعها حتى غنحيد الفنيتات، وغادي نحل العنق باش ما يتقطعش ليا واحد مفاوت مع واحد. غنقطع هنا، غنخلي واحد 2 سنتيم. وشفتوا هنايا هذا فيه واحد défaut، هنايا هاد الجهة فيها العقيق وهاد الجهة ما فيهاش العقيق. انا غنقطع واحد 2 سنتيم ديالي نخليها، وهاد العقيق هذا غنحيدو annuler، لان غيجي عيب جهة فيها العقيق وجهه لا. غادي نقطعها بالمقص بحال هكا، غير عيني ميزاني، واحد سنتيم ونص ولا جوج. من بعد هاد العقيق راه غير باليد كيتحيد، ها نتوما كيف كتشوفوا بحال هكا يتحيد، تنحيدو كامل. ومن بعد فاش غنخيط، يا اما غادي نحدق، غادي نكرونطي بحال هكا بحال هاد الشكل ونطوي لداخل، يا اما غنقطع بالمقص على الحرف ديال الطرزه ونخلي غير الحريف مقاد. صافي، هذه راها واضحة باينة. غنحيد الامام وغادي نجي للظهر. الظهر غادي نعبر الكتف ديالي شحال فيه هنايا، ها هو. بما انه انا بقى لي غير الحرف مطروز انا راه غنقطعو. غادي نعبر هاد الكتف ديالي شحال فيه 13 سنتيم. غادي ناخذ هنا الكتف ديالي تا هو فيه 13 سنتيم، هذا على الحرف ديالكم ديال العنق. هنا غنزيد سنتيم ديالي ديال الخياطة نخليه، ونهبط في العنق هنا بواحد 3 سنتيم، وندير تقويره العنق ديال الظهر ونقطعها بحال هذا الشكل. ساهله ما فيهاش غرام ديال المشكل. غادي ناخذ الطرف اللي شاط ليا باش نصوب التغليفه ديال العنق ديال الظهر اللي كنسميوها حنا la parementure. ها هو هاد الطرف اللي شايط ليا، ناخذ منه طريف صغير. نقطعو باش ما يبقاش مبرزطني هادشي كامل. ندير بحال هكا ونحط الطويه على الطويه، ونقطع نفس الشكل هذا مع الكتف. هنايا ندخل بواحد 5 ولا 6 سنتيم صافي، ونحيد الظهر ديالي. وهنايا كناخذ العبار اللي بغيت، ناخذ 6 ناخذ 7 ناخذ 8 ناخذ 10 اللي بغيت، ونجيبها دايرة مع الكتف بحال هكا. بغيتو تعبروها بالسنتيم عبروها بالسنتيم وعاد قطعوها. انا بالنسبة ليا العبار كيكون باين ليا غير بعيني صافي. وكنلصق la parementure ديالي الفنيته باش ما توضرش ليا منين نكون كنسورجي غنلقاها هنا. غادي نجمع هادشي كامل نحيدو وغادي نقطع الكميم. قلنا التركيز ديالنا منين عبرناه كان فيه 28 سنتيم. هنا انا مخليه الطول، مخليه كلشي قاداه بالفنيتات. هذا كيف ما قطعته معكم قبيلة كيف ما بقى. اش غادي ندير؟ غادي نطوي على جوج على حد هاد العبار هذا، نشوف واش تعطيني تركيز 28 اللي انا بغيت. Normalement خصها تعطيني 26، لان كنديرو في التركيز داكشي اللي عندنا في التركيز كنقصو منه جوج باش كنطويو هاد الطويه هادي. راه القاعدة باقا معاكم. هنا ما عطاتني غير 22، بانت ليا صغيرة. شنو غادي ندير؟ غادي ندير ليها الخراط، حيت هنا خصني لكم مع على حسب الزواقه خصني تجيني لكم طويه، تجيني في الوسط، ما تجينيش مراجله ولا عوجه. شنو غادي ندير؟ غادي نقطع هذا الطرف هذا هو اللي غنخدم به، نديرو خراط. هنا خصني نجيب الزواقه مع الزواقه هنايا باش تجيني الطويه في الوسط كيف كتشوفوا. هاد الجهة عندي كاملة، هاد الجهة غنخليها، هاد اللي ناقصه هي اللي غنزيد لها الخرط. هذا غادي نطويه على جوج ونزيدو هنايا، نحطو نخليه داخل على هذا بواحد سنتيم ونص تقريبا صافي، ونشدو بفنيتات باش ما يهرب لياش. اللي ما فهمت شي حاجة تخلي ليا في التعليق ونشرح ليها. هنا بالنسبة لي انا كنطراسي لكم نيشان، نتوما راه عندكم القاعدة في الدروس السابقة الا رجعتوا ليها كيفاش طريقه لكم، او الا تلفات عليكم وما عرفتوش ترجعوا ليها خليوا لي في التعليق ونخدم معكم لكم بوحدو. هنا كناخذ ال traçage ديالي ديال التركيز بهذا الشكل هذا، انا كنطراسيه directement وغادي نعبر. خصني نلقى 28 سنتيم ديالي. ها هي جاتني هنا. الطول ديالي كيف قلت لكم من الزواقه لتحت غنخلي واحد 4 سنتيم. هنا غادي ناخذ عندي العرض هنا 15، خصني نزيد انا تقريبا واحد 4 سنتيم باش ما نجيش في وسط الخرطة نفوتها. غادي ندير ليها هنايا واحد 20 حتى ل 21 سنتيم ونطراسيه، ونجيب واحد الخط من هنا لهنا نيشان، ونجي داخله هنا بواحد السنتيم ونعاود نقور ال manche ديالي. هذه هي الطريقة ديالكم، ما كاين ما سهل منها. بالنسبة لهاد البلاصة هذه اللي خليتها انايا زايدة، هذه راه مسدودة، غادي نحلها باش نقدر نخيطها مع الاخرى. كل طرف غيتخيط مع الجهة ديالو. نحلها غير بشوية. انا خليت كيف شفتوا الفنيتات لاصقين باش ما يتفاوتش. هذه مضيقه غادي نحيدها ونكمل التقطاع ديالي صافي. كذلك ومثال هاد الجهة التحتانيه هادي غادي نحيد الفنيتات من هنا وغادي نحل هادي حتى هي. صافي. وهذا غادي نعاود نلصقو هنايا بالفنيتات باش ما يتلف لياش ملي نكون كندير ليه السورجي، باش نعرف هذا راه عنده الخرط. ها هي لصقتها معاها باش ما تتلفش. وهكا كنكونوا سالينا الفصاله ديال المخوار ديالنا. اللي عندها شي سؤال تخلي ليا في التعاليق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.